personnes 11 personnes ماشي بون نقدروا نبداو دابا. بون السلام عليكم. هاد اللايف سي بور ريبوندر ا كيلكو كيسيون ونيت كانوا قالوا لي بزاف الدراري كنشوفوك في لي فيديو هادي عاودنا على الاكسبيريونس ديالك. بون سميتي عثمان 25 ans, je réside à Casablanca. J'ai découvert le domaine du web marketing en 2011 ولا في الاخر ديال 2011-2012 كان c'était grâce à صاحبي سيمو لايف كان كتبوا عليه ان ارتيكل في بلوك برو. المهم من تما بديت كنقرا على الدومين. سيتي في 2012 داك السيمستر باقي نعقل كنت غيبت فيه واحد 4 شهور كاع لي ماتير كانوا غاتراباج مي بون ابخي فايدينا ما علينا. موراها من تما حنا كنقراو على الدومين 2013 خدينا لا ليسونس خرجنا من لا فاك قالوا لي الدار ديال ماستر قلت لهم لا. المهم ماشي قلت لهم لا مي مشيت دوزت التيست وما جاوبتش خليت الورقه خاويه باش ما نتقبلش. anyway موراها بديت في الدار كنقرا على لي زارتيكل اللي محطوطين لي بارطاج ديال ايدي يحيى وسيمو لايف ديك الساعه نبيل معيلي كان داير الدوره ديالو ديك الساعه. المهم دونك لا بروميير ايطاب اللي معروفه هي تقرا. من 2011 كنقراو حتى 2012 عاد بداو كيلكو ريفوني. المهم نقولها ريفوني ستابل. Donc la première chose qu'il faudrait savoir que ça prend du temps. D'accord, موراها خرجنا خدمت في ان سونتر دابيل خرجت قلت ان انفيستي شي حاجه انفيستيت ما صدقاتش رجعت سونتر دابيل واحد اخر درت فيه واحد 4 شهور خرجت باش نانفيستي في شي حاجه واحده اخرى ما صدقاتش بقيت مريح في الدار 7 شهور كنقرا في دي فوروم. المهم كو جيمغي سيتي بلاك هات وورد سون نقول بلاك هات وورد بوحدو حيت هو اللي كيبان لي احسن منهم كاملين. anyway بديت كنقرا لي جورني ديال لي ماركتور كنتيستي ابري تما فاش كنت بديت فريمون نطاطوني في شي حاجه. كنت بديت ب لي فيسبوك جروب كنت قريت على لي بلوغ ادسنس جيب ترافيك من لي ريزو سوسيو. ابري من لي ريزو سوسيو مشيت كنقرا في بلاكات وورد على لي جروب كاين دي زوتي باش تبارطاجي اكسيتيرا. المهم بديت مانيوالمون علاش حيت لي زوتي كيقول لك خاصك لي بروكسي خاصك لي بروفيل تواليديهم ب اس ام اس وديك الحاله. في البدايه ما كنتش باغي انفيستي. anyway ابري درت بلوغ درت 4 لي بروفيل امريكانيين تصاور عائلات شافات كترجوني دي جروب كتبارطاجي فيهم دي زارتيكل ديالك. ابري بدا كيبان الغوفني. هادشي كان في 2014 اي en même temps كنت خدام ديفلوبور اي ريفيرونسور في واحد السوسيتي. دونك ماشي غير بداو لي كام قلت اجي نديميسيوني خاص داكشي يبقى غادي دقه تتبان بلي راه ستابل. دونك 10 شهور موراها لقيت راسي كنضرب واحد الدوبل ديال الغوفني اللي كان في السوسيتي ديك الساعه ديميسيونيت. ابري تفوكاليزيت وليت فول تايم خدام على البلوغ لاباج ديك الساعه اللي كنت طلعتها. دونك كانوا بزاف اللي كانوا يسولوني كيفاش كطلع لي باج. كانت شحال هادي واحد المهم نقولوا ان فاي مي با فريمون ليك سي كو كاين دي زوتي كيخليوك تسكرابي لي يوزر اي دي ديال لي فيسبوك جروب ولا لي باج et après كتامبورتيهم في لا باج كتوصلهم انفيتاسيون فلان فوز انفيتي ا لايكي لا باج. هادي تسدات من بعد. المهم هادي الحدود ديالها هي 5000 فانت سيتي ديديي بور لي سمول بيزنس باش يديماريو. ابري اللي عندهم الصوت ناقص يحاولوا يجهدوا من الميكرو. ابري بدات لاباج كتكبر راسها كنت خدام في النيش ديال الويت لوس الهيلث نيوتريشن وما جا وراهما.
بوغ لا كيسيون نرجع لهم من بعد نجاوب. بدات لاباج كتكبر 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 كتكبر، وصلت 40,000 فان، 50,000، هادشي في المدة ديال عام. موراها كان واحد الدري دولي على فيسبوك لايك جاكر، اف بي لايك جاكر بوان اي ان. لو برانسيب شنو هو؟ سي كو الفيزيتور كيدخل كطلع ليه واحد البوب اب، المهم فيها سوجيسيون لايك نوتر باج ولا شي حاجه، فيها واحد الكخوا فاش كيسدا اوتوماتيكمون كيلاكي لاباج. سي با فريمون وايت هات، نقد نقولها غري هات ولا بلاك هات، مي بون احسن من والو. موراها بداو دوك لي فان كيتزادو بالزربة، من 40,000 الشهر اللي مورا وصلت 60,000 الشهر اللي مورا 100,000 اي انسي دو سويت. بقينا خدامين، بليتو بقيت خدام بحال هكا، لاباج بدات كطلع كطلع. موراها قلت الترافيك كيجي والريتش في لاباج هو 10%. دونك يعني 10% ديال الناس اللي يقدروا يشوفوا لي بوست. دونك قلت اجي من نكري باج وحده اخرى، كوم سا يوليو 10% هنا 10% هنا، هي 20%. صافي هي هاديك، طلعت باج وحده اخرى، بديت كنصيفط الترافيك من هادي لهادي افيك لي بارطاج تصاور باش تطلع لاباج لايك جاكرا اوسي. فيسبوك ادز تا هو كنت خدام عليه. دونك طلعت باج الاولى باج الثانيه. دونك او توتال بقى عندي ثلاثه لي باج. ابخي واحد الباج كبيره كانت فيها 500,000 فان، وكنت درت واحد البوست في فيسبوك قلت كوم كوا راه مشات ليا لاباج بسبب كوبي رايت. كانت كوبي رايت ديال الفوطو دو كوفرتور وفوطو دو بروفيل، كانت واحد الشركه واحده اخرى كبيره في ميريكان. دونك مشات لاباج بسبب كوبي رايت، بقات عندي دو باج صغار، لو غوفني هبط. ديك الساعه فاش كنت وصلت ان كا في النهار اكسيتيرا. المهم من بعد مشات. موراها بقيت 2 موا اون كونتاكت افيك المحاميه ديال ديك الشركه اللي سدات ليا لاباج. قلت لها واش كاين شي حل باش نرجعوا لاباج؟ قالت لي غتمشي لكونتيني السيت ويب ديالك، غتحيد منو هاد لي كيورد اللي هما ديالنا ديال السوسيتي ديالنا، تحيدهم من كاع لي زارتيكل ديالك. كان عندي تقريبا شي 3000 ارتيكل، خدمت انا واحد الدري صاحبي، هبطنا عليهم كاملين في سيمانه، حيدنا هادوك لي مو تكنيك ديالهم. هادشي سيتي بوندون 2 موا، كتصيفط ليها كتعطل باش تجاوبك سيمانه. وهادي كاين بزاف اللي قالوا لي احتمال 1% باش ترجع لك لاباج، مي مورا 2 موا في العيد الصغير اكزاكتومون كانت رجعت ليا لاباج. دونك فوالا. ابخي دازت واحد 2 سيمين موراها مشات ليا الباج الثانيه فيها شي 200 ميل فان. 200 ميل فان تاهي سا مرابورتي. ومشات بسبب شنو؟ بسبب فيسبوك ديتيكتاوك كانوا كيوصلوها دي لايك، مي بحال دي سبام لايك، يعني ماشي دي لايك اورغانيك، ماشي بنادم اللي كيلايك راسو. داروا لها ان بوبليش، ماشي سيبريموها، مي داروا لها ان بوبليش ما كطلع حتى واحد. وهاد ديك الايامات كانت حمله دازت عند بزاف الدراري، انا ياسين سوات، بزاف الدراري كنعرفهم تقريبا شي 5 اللي كانوا مشاو لهم دي باج ديالهم دار لهم ان بوبليش. كل واحد ولا غيزون، كاين بسبب الميرج، كاين بسبب شي با تبدل سمية الباج. مي بون دازت واحد شهرين كنت مريح في عشاء مع ياسين، وكان قال لي بلي راكم كوا رجع لاباج ديالو. قال لي شنو دير. بون ليطاب لي كانت هي خاص، كنت كنكونتاكتي فيسبوك ما كيجاوبوش. قال لي غتكونتاكتهم من business.facebook.com، كتكونتاكتهم بسميه ديال الانتربريز، ما كتعطي لا اوراق لا والو، ما جيت كتكري بروفيل سميه انتربريز وكتكونتاكتيهم. جاوبوني غد لي عيطوا ليا، قلت لهم راه حيدتوا لي لاباج وانا خاسر عليها فلوس فيسبوك باش نطلعها وهادي. موراها سيت لابيل، قالوا لي اسمح لينا يقد يكون شي غلط ولا شي حاجه بحال هكا. قلت لنا شنو كانت قالت لي راه غنكونتاكتي البيرسون ريسبونسابل دي باج فيسبوك
باش يشوف معاك. موراها ب2 كتبان ليا لاباج رجعات. دونك فوالا دو باج اللي رجعوا من دي كا اكستريم اللي كنقول صافي ما غترجعش ليا لاباج. بون سي سا. هادي الجورني ديالي فهاد ان اي دمي ولا 2 ans. Donc, je chauffe les questions, si jamais il y a des questions. Tum, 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 tum. Bon, réponse save la vidéo, ne vous inquiétez pas. Finalement, les comments. Bon, il y a des questions, يقولوا هنايا. البروبليم ديال حباسة بزاف جوجل. كيفاش نطلعو في SEO ما تعمقتش فيه بزاف. كنت ضربت عليه طليله في 2014 ولكن ما ميتريزيتوش. مي اللي كيبان ليا خدام من عند الدراري هو لي بي بي ان كيبان ليا باقي خدامين، ما خاص يكون بون كاليتي. الا سولتو خالد اسطيب هو ادرى مني. كوبي كولي خدامه وي خدامه ليا انايا. مي بون بور لا كرياسيون دو كونت ما عرفتش واش غتصلاح ولا لا. بور لا كرياسيون دو كونت فو ميو تمشي تاخد دي زارتيكل، تشوف فايفر ولا اي رايتر تقول له يري رايتي لك لارتيكل، تقام عليك الثمن قل وغيعطيك ارتيكل جديد غديرو في السيت ويب، غتجيب ليه الترافيك وغتدفع ادسنس وغتقبل. شنو هو البروسيس ديال الخدمه ديالك؟ كيفاش كتاوت سورسي زارتيكل؟ بوغ لانستون خدام انا واحد الدري كندبروا على لي زارتيكل اللي دايرين البوز في النيش ديالنا، ماشي النيش ديال البوز مي البوز في النيش ديالنا، البوز في الويت لوس ولا في الهيلث. كنحطوهم. خدامه معايا واحد السيده امريكان كتصايب لي دي فيديو اللي كنحطو في لاباج باش يجيبوا لي لايك اورغانيك. ابخي كتبوبلي في لاباج، هادشي كلشي مانيوالمون كتبوبلي في لاباج. اف بي لا كيعاود يجيب لك لي فان. كدير فيسبوك ادز باش تجيب دو نوفو فيزيتور كي فون سو كونفيرتير اون فان. واش يمكن دمج صفحات بزاف؟ ما نصحش بادماج الصفحات باسكو هاد 3 شهور الاخرى كيسدو لي باج بزاف بسبب الفيزيون ديال لي باج. دونك فو ميو ما تفيزيونيش. هما على سبا مع غتفيزيوني غيمشيو لك هذوك لي دو باج اللي فيزيونيتي. الا درت محتوى عربي ودرت فيسبوك ادز واش نقدر نفوت داكشي اللي غنخلص؟ محتوى العربي عندي تجربه ديال واحد شهرين ولا 3 شهور في واحد الباج كانت فيها 2 مليون دو فان. مي جو بريفير انك تخدم على باج فيها 10,000 فان فرنساوي ولا امريكاني كو تخدم على باج فيها مليون فان عربيه. علاش؟ سيكو نقولوا مثلا الار بي ام من هذوك الناس اللي ما كيعرفوش هو شحال تخلصك جوجل على 1000 فيزيتور. ار بي ام الا جينا نشوفو في فرنسا كتلقى 7 اورو 10 اورو بوغ شاك 1000 فيزيتور. الا جينا نشوفو في امريكان كذلك من 6 اورو حتى ل 10 اورو. الا جيتي تشوف في المغرب هو 0.3 اورو. دونك فرق كبير. فو ميو تميزي على باج امريكانيه اونغلي ولا فرونسي كو تميزي على باج عربيه. ما فهمتش. فيسبوك قال لك غيقضي على الفيك نيوز. لي فيك نيوز هما اللي كنسميوهم دوك لي زارتيكل اللي فيهم على فوا دي نيوز اللي ماشي صحاح، اللي فيهم لي كليك بيت تايتل، يعني دي تايتل اللي كي انسيتي يوتيزاتور باش يكليكي ويفيزيتي الارتيكل. قالوا فيسبوك غيقضيو عليهم ولكن كيفاش يعيقوهم بان ارتيكل فيك؟ سي كو الا كانوا لي زوتيزاتور بزاف لي سينيالو داك الارتيكل كوم كوا راه الكونتينيو ديالو
فيك. دونك خاص يسينيالو بزاف لي زوتيليزاتور. ممكن ندير بلوغ فيه دي فيديو من يوتيوب ماشي ديالي. وي وي تقد ديرها. كتكري بلوغ سوا ووردبريس ولا بلوغر، غدير فيه غتمشي ليوتيوب، غدير تاخد الكود ديال امبيدد كود غتحطو في البلوغ ديالك وغتخدم عادي. راه كاع لي سيت ويب كبار كيخدموا بحال هكا، ميم لي سيت نيوز المغربيين كيخدموا بحال هكا، ما عليها حتى مشكل. اش بان ليك في بوز فرونسي؟ بوز فرونسي خدام مزيان، خدام مزيان. بوز امريكاني خدام مزيان، كاع لي نيش ديال بوز خدامين مزيان. سؤال حيراني، اين شريت نظاراتك؟ في المحل اوبتيسيان خويا لتسويق لعبة فيسبوك. ما عنديش فكرة على البيبليسيتي ديال لي زابليكاسيون، دونك ما نقدرش نجاوبك. خايا عثمان، شنو هي الاستراتيجي اللي كدير باش اوبتيميزي لي غوفني ادسنس سي تي ار بي ام، وشحال سي تي ار بي ام ديال الباج ديالك يو كي بيج؟ اوكي، دونك هنا واحد النقطة غنرجع لها. كندوي على حسام في ليفينمون اللي كندير في هنايا في المغرب. كندوي على الار بي ام. انا ديك الساعة كنت تلاقيت معاه، كان الار بي ام ديالي في لاباج في السيت ويب هو 4 دولار حتى 6 دولار اورو بلوتو، و سي تي ار 1.5 حتى 2%. و كان حسام دوا في ليفينمون قال لك ان هو كان كيوصل عنده ار بي ام حتى 30 اورو، وكان في شي واحد سولو قال لي راه المحتوى كيلعب دور. ومشيت تيستيتها، كنت كنلعب انا لي زارتيكل قصار ديال 400 كلمه 500 كلمه. ابخي قلت راه نتيستي ارتيكل لي زارتيكل طوال، يعني 700 كلمه حتى 1000 وزيد. فاش تيستيتهم الار بي ام طلع افكتيفمون من 5 اورو حتى 9 اورو 10 اورو. دونك هنا اللي نقدروا نستنتجوا انه الكونتوني كيلعب دور. كل ما كان الكونتوني كتير غيكون فيه دي كيورد كتار اللي غيجيبوا لك لي زادس غيبانو كتار. ماشي الا درتي كونتوني فيه 300 كلمه غتبان عندك البيبليسيتي ديال واحد 10 لي زانونسور مثلا. اما الا درتي 1000 كلمه راه غتبان عندك مثلا بيبليسيتي ديال 1000، ماشي 1000 ولكن نقولوا مثلا 100 انونسور، ودوك 100 انونسور غيبانوا غير الناس اللي مخلصين كثر، يعني اللي مبيدين كثر. سو كيفي غيطلع الار بي ام عندك، غيطلع الكود ديال الكليكا عندك. بور سي بي سي بيتو بور سي تي ار باش يطلع انا كندير دو زادس الفوق، كندير تمبنيل ولا فيتيرد ايماج، موراها الادز، موراها التايتل، موراها الادز، اي ادز وسط من الارتيكل. واحد القضيه واحده اخرى سي كو يفودغي خاص ايفيتيو باش ديروا ادز هو الاولاني، حيت هادوك من بعد غيصيفط لك ميساج يقول لك بانك كتانسيتي زوتيزاتور باش يكليكيو. دونك فو ميو يكون شي تصويره كبيره موراها الادز، ولا كاع تصويرات تيتخو ادز. ابخي دونك هذا سي بور سي تي ار. قضيه واحده اخرى اللي بغيت نزيدها سي كو كنت شحال هادي كنخدم دي بانيير اللي هما 300 في 250 ولا 300 250، هادوك المربعات الصغار. ابخي كنت قريت عند في شي بلوغ ولا شي حاجه بحال هكا بانه من الاحسن دوز للمربعات الكبار اللي هما 330 في 280. علاش؟ سيكو فهاد المربعات الكبار غيبانو عندك لي زادز ديال المربعات الكبار ولي زادز ديال المربعات الصغار، يعني بجوجهم غادي يبيديو على ديك البلاصه اللي حط فيها انت الادز. يعني غادي يكون الكود ديال الكليكا طالع. تقدر دير عاوتاني دي زادز لي ريسبونسيف. علاش؟ غيبانو عندك لي زادز طوال في الديسكتوب، ويقدر يكون عاوتاني طوال الصغار ومربعات في الموبيل. يعني كل ما كثروا الاشكال ديال لي زادز هذوك اللي غنسميوهم معلنين غيميزيو باش يبانو عندك. ماشي بحال حاط واحد 3 د المربعات صغار ديال لي زادز في السيت ويب اللي غيجي غيتحط عندك، واللي زاد ادفرتايزر اللي كيميزيو في لي ستيل وحدين اخرين ما غيبانوش عندك. دونك علاش تضيعهم؟ دير مثلا ادز مربع كبير ولا كاع جوج ادز مربع كبير، و ادز فيه سواء ريسبونسيف ولا داك طويل. خويا
تما عندي باج حيت راسي ادمين عن طريق خطأ، وبقى واحد البروفيل هو ادمين وداك البروفيل مبقاش خدام تسد. الا قدرتي ترجع داك البروفيل سينو كونتاكتي فيسبوك قول لهم اش كاين اش كاين، وغيتاكدوا في الهيستوريك انك كنتي ادمين، و ما عمري جربتها ما كاين احتمال باش يرجعوها لك. منين نقدر نجيب مواضيع فيرال؟ مواضيع فيرال بوز سيمو. بوز سيمو هذا هو اللي كنت كنخدم به مره هو الطوب في السوق هاد الساعه. كتحط فيه الكيورد اللي بغيتي ولا النيش اللي بغيتي، غيعطيك لي زارتيكل اللي هما تريندي واللي تبارطاجيو بزاف في النيش ديالك. كاين واحد اخر سميتو ايبيك بيت، او بي اي سي بي او ا تي. هذا تا هو زوين وكيعاون في باش تلقى لي زارتيكل. سينو ملي تقد عاوتاني تجيب لي زارتيكل فيرال في بينتيرست غادي ندوي عليه من بعد. بينتيرست فاش كتغوشيرشي شي كيورد كيعطيك باغ ديفو لي سميتهم لي زارتيكل ولا بليتو لي بوست اللي عندهم لي ريبين، يعني بحال لي شير في بينتيرست بزاف. تما عاوتاني تقد تاخد لي زارتيكل. بغيت نسولك واش يمكن تخدم باج فيها 3 متابعين دير فيها اعلان الموضوع واش غادي تعطيني شي نتيجه؟ واش تقدر تخدم باج فيها 3 لي فان ودير فيها دير لها سبونسوريزي؟ وي، واخا تكون باج فيها فان واحد ولا ما فيهاش فان تقدر دير سبونسوريزي حيت غتسيبلي دي فان حدين اخرين. دونك اون جينيرال كنبداو بحال هكا. شنو تدير؟ ريورايتينغ دي زارتيكل. كنخدم كوبي كولي، مي اون جينيرال الا احتاجت الريورايتينغ كنمشي للفايفر ولا اي رايتر. كانت عندي باج ونسيت المود باس وايميل خاصني نرجعها. نسيت الايميل ديال الادمين، خاص تفكروا. انا خدام اكطوالمون في يوتيوب كنجيب منو ان كا، وعندي السيت ماكسيموم اللي كيدخل ليا $1 بار جور. عندي توب فيزيتور من يو اس اي. حاول تغير لي فيزيتور من يوتيوب للسيت ويب، دير فيه لايك جاكر من تما غطلع باج. كيفاش كدير كيفاش كترجع الفلوس من فيسبوك ادز لادسنس؟ دونك انا كنلعب على 3 الحوايج. سكو الا درت بيبليسيتي فيسبوك خاصني نرجع فلوسها من ادسنس، يعني خاص يكون الار بي ام مزيان. دونك منا غنقول ان الناس اللي كيديروا بيبليسيتي وعندهم ار بي ام طايح، يعني راك خاسر من البدايه. يعني خاص تتاكد ان عندك ار بي ام والسي تي ار مزيان. غتيستي المهم تيستي مثلا واحد 2000 فيزيتور ولا 10000 فيزيتور، دبر عليهم من لي جروب ولا دير بوبليسيتي، شوف شحال عندك في الار بي ام. الا كان ار بي ام مزيان 8 اورو الفوق دير بوبليسيتي، هذه الاولى. ومنين كنرجع عاوتاني الفلوس من سكو واحد القضيه ما كنديرش انا في السيت ويب، ما كنديرش ادسنس بوحدو، كندير ادسنس وكندير مع دي كومباني وحدين اخرين لا يخليوني ندبر على السولد باي بال ولا بايونير. خدمت انا بثلاثه، خدمت بميديا بوان نت، كونتنت بوان اد وطابولا. كل وحده تستيتها بوحدها. لا ديفيرونس اللي لقيت سكو في ميديا بوان نت عندهم ما عندهمش لي ادفرتايزر بزاف، الار بي ام ديالهم عيان 1.5 دولار. دس الكونتنت اد فيه دي زادس ناتيف، يعني فيهم سي تي ار طالع كيخلصوا اكثر. هاد الجوج كيخلصوا باي بال. كونتنت اد الار بي ام فيه طالع شويه $2 حتى $2.5. ابخي دزت لطابولا.